مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من جنجل مع سبورتاك. هو معروف بال show، معروف بالجو التونسي، معروف بالابتسامة. جاء الليلة معنا باش يحاول يعمل 20 جنجيلة ويربح cadeau ياسر مزيان من إهداء سبورتاك. خليكم معنا باش تكتشفوا فناننا الليلة شكونه. فرحان برشا الحقيقة مشاهدينا الكرام إنه يكون معنا الليلة ضيفنا في rubrique جنجل مع سبورتاك، فنان قدير ومتألق ومتميز، فنان متعدد المواهب، بصوته، حضور، شتيح، وحتى في الكرة. سي هشام النقاتي. سي هشام مرحبا بيك، نورتنا الليلة. اهلا وسهلا بيك، منور منور. نورتنا في rubrique جنجل. شنو ال rubrique طيارة هذه؟ الحقيقة قالوا لي سي هشام كوارجي معناها. والله في بداياتي كنت مغروم بالكرة، اخي مماتي قالت لي ما نرضاش عليك كان تبع الكرة، قلت لها في قرايتك، رصات لي في الفن. خلينا نشوفوا زعما تنجم تعمل لنا 20 جنجيلة. يلا نحاولوا. كما شفنا الحقيقة مشاهدينا الكرام سي هشام معناها عندك موهبة كبيرة في اي كره القدم. موهبة في نشوفوك bientôt تحترف كره القدم في الميركاتو عن قريب، معناها نشوفوك في l'équipe nationale. كان خلاني صاحبي يا خويا ما يخليش. تويكا معناها قانون اللعبة لازمك تعمل 20 جنجيله باش تربح cadeau، في حال انك ما عملتش 20 جنجيله تغني لنا حاجة. باهي مالا تو نغني لك حاجة حلوة ياسر. باهي vas-y. يلا. هو فما اغنية لحنتها انا للهادي التونسي، ومنا نذكره الفنان الحلو زميلي وصاحبي وخويا الهادي التونسي. صور صور يا مصور يوه، والفريق القومي منور أوه. صور صور يا مصور أوه، والفريق القومي منور أوه. Donc هذا ال cadeau من هدايا سبورتاك، cadeau ياسر مزيان للفنان هشام النقاتي. يعيشك merci beaucoup على ال cadeau. هايل هايل. هو توا هالنهارات باش نبدا في l'entraînement انا. Très très bien، هايل excellent. نشوفوك بيه ال tenue هذايا. حلو ياسر حلو ياسر. Très très bien. ميرسي ليك انت. نحب نقول لكم merci beaucoup على الاستضافة هذيا، ويا صاحبي ربي يستر منك رمضان هذايا قاعد نستنى فيك، ربي يستر من ال caméra cachée، خاطر عمل لي caméra cachée العام اللي فات، ان شاء الله ما يعاودهاش العام هذايا. احلى جمهور صاحبي، نبوسكم برشا. كانت هذه rubrique جنجل مع سبورتاك، الليلة ضيفنا كان سي هشام النقاتي. شكرا سبورتاك وشكرا تونسنا.